Hi guys، اليوم الفيديو برعاية SHEIN. بسوي لكم unboxing، يعني ذا المحتوى جديد بقناتي. كل روابط المنتجات راح تكون بالوصف، وهذا كودي بعد يخصم 15%. بما ان SHEIN مسوي تخفيضات وكذا، اخر الفيديو بوريكم وين تلاقونها. يعني زي اشياء ال back to school، بوريكم اخر شيء وين تلاقون قسم ال back to school. يلا نبدأ. okay، اول شيء احس كنت تقوم بذوقي، صح؟ مو بصح، اكيد cute مرة. اكثر شيء عجبني ذا، كمان قماشة مرة خفيف، يعني احسن شيء للصيف. okay guys، هذا هو مرة حلو، بس احس لو كان شوية عند الخصر اصغر يكون افضل، بس يجنن. وكمان في style ببالي بسويه، احس بيكون مرة wow. okay، اللي بعد، شوفوا ذا ال top، الوانه حلوة وكل شيء، بس وش اللي ما عجبني؟ ان الطبعة ذي حقته، عرفتوا اللي تروح بالغسيل؟ ف yep، على الضفدع. شوفوا هذه هي، حلوة، الوانها حلوة، تليق مع كل شيء. اللي بعده، شوفوا ذا. تعرفين باسمك؟ لا. مين؟ ما. ها؟ ما. يجي بالنص، يعني ما يجي كامل، يجي بس لين هنا. بس وش يعني ببالي، ودي البس تحت top اسود، بعدين البس ذا فوقه، وبحط لكم صورته بعد عشان تشوفون كيف شكله. اتوقع كذا واضح لكم وش اقصد. طبعا سويت ال style ذا كذا على طول، بس حسيت انه wow، صدق حلو. ف yep، وصراحة ذا ما ادري كيف ينحط، بس okay حلو. شوفوا هذا كمان، احسكم قاعد تقولوا الماس وش ذا، بس شوفوا باللبس يكون احلى والله. ذا top واضح اني مالي خلق افسخ والبس، بس يعني المهم يجي كذا، فهمتم؟ انتوا تشوفون ذا كذا. okay، واضح الفيديو ما كان لي خلق اشرح، بس يعني شوفوا، هو لسه للحين ما نسقت ال style. اتوقع بدل جنز بلبس معاه يمكن جنز ابيض او تنورة بيضة، بيكون كمان مرة حلو. okay، اللي بعده هذه بيجامة، بحط لكم صورتها هنا. شوفوا قماشها مرة مرة حلو، بس والله ما ادري وش اشرح لكم فيها. هذه البيجامة مرة تجنن، ما فيها عيوب، نفس مقاسي، قماشها حلو، انا شوي بطيح. الشيء اللي بعده boot يجنن guys، مرة مرة حلو. يعني شوفوا شكله ذا كيف emo، شوفوا شكله الحين، يعني مرة يجنن. شوفوا ذا حلو مرة، لأني بلبسه حتى بالمدرسة، فهمتوا؟ لأني بالمدرسة حلبسه فوق المريول. قماشة ذا مرة خفيف، هذا أتوقع إنه يلبس هنا أصلا. هذا حلو لأنه مع القميص ألبسه بالمدرسة وكذا، يطلع حلو مرة. بس هو شوفوا الدفتر مرة cute. أشياء SHEIN المدرسة حرفيا تجنن، يعني دايما دفاتر أقلام أطلب من عندهم، مرة أحلى. حزام، بس مو أي حزام، مرة cool، مرة حلو، ناظره. طبعا أنا الغلط طلبت ذهبي من هنا، بس يعني مو مرة مشكلة، يعني مو مرة مشكلة. إيش حبيبي، ايش مشكلة؟ شوفوا الشنطة ذي مرة cute. لا أحد يقول لي وش ذا، يعني هو باللبس بيكون أحلى. guys والله إنه حلو. شوفوا الصورة، يعني بعدين بس أحس الغلط الوحيد إنك شوي كبير، يعني شوفوا بالأكمام أحسه كبير، ما أدري، مع إنه ذا X small بس أحسه شوي كبير. وتدرون يعطيني vibe مين؟ يعطيني vibe نايون من TWICE. okay guys، هذا هو، والصراحة حلو، بس اللي ببالي توقعته أحلى. يعني شوفوا الأكمام طلعت من جد كبيرة، يعني واضح إنه فهمتوا، وكمان الخصر يعني تشوفون اللي بياخذه خذوه أصغر من مقاسكم النمرة. أنا أحس يعني يمكن بعطيه فرصة وبرسقه مع أشياء ثانية، بشوف إذا بيضبط. الصراحة اللي ببالي توقعته أحلى. okay، شوف الأظافر مو واضحة، فبحط صورتها هنا، تجنن، بس أحسها مو شفافة مرة زي اللي بالصورة، يعني شوفوا هنا شوي، بس إنها حلوة. okay مو واضحة، بس إنها يعني okay صارت مو واضحة أكثر. أصبروا، شوفوا إنها كذا قلوب. طيب حلوة تنحط مع الميك اب وكذا. هذا الشيء حرفيا أكثر شيء طلع لي ب explore انستا. بحط لكم صورة هنا زي كذا، شفتوا الشباصات؟ كذا. خلنا نفتح أوريكم. شوفوا، أقدر ألبسها كذا يعني لحالها، وأقدر أحط فيها خرز. نظارة هي، بس أحس إني فيها بلة حديد. مسكت شيئا الجديدة هذه ضد الماء أتوقع. هذه المسكرة اللي جبتها من شيئن، طبعا هذه مو الحين يعني من الطلبيات اللي فاتت، مرة تجنن حرفيا، دايما استخدمها. شوفوا كيف الفرشة حقتها. okay، الشيء اللي بعده كمان ميك اب. يعني شوفوا هذا الشيء اكثر شيء انتشر بتيك توك. هذا اصبروا، okay هذا يكون كذا. طيب تشوفونه شوي على موف صح؟ تحطونه فوق ال eye shadow ومرة يخليه يعني يخلي اللون مرة واضح، فهمتوا؟ اتوقع يعطيه glitter شوي. رموش تنحط بالطرف. اللي يعرفني ما احب احط رموش ابدا ابدا، يعني ما اعرف، يا اني ما اعرف استخدمها او ما تجي على عيني، بس دي اللي تكون بالطرف، فهمتوا؟ مرة ودي اجربها، احس بتعطي كذا سحبة للعين. ال box حقها cute. okay هذه زي cap، طيب كذا، بس ما تكون، شوفوا الكابات حقت الصيف، هذه اسمها cap ولا قبعة ولا وش؟ المهم حقت الصيف تكون فوق الإذن، حقت الشتاء تكون تحت الإذن، فهذه وشو تكون فوق الإذن. شوفوا كذا، فهمتوا؟ يعني شوفوا الإذن في مساحة، يعني شوفوا، يعني حاولت أشرح. okay شوفوا هذا السلسال مرة أحسه بيطلع حلو باللبس. okay guys، الحين بعلمكم من وين تلاقون التخفيضات. اول شيء ادخلوا على شي ان، بعدين تطلع لكم ذي الصفحة، انزلوا شوي تحت، بعدين تلاقون هنا تخفيضات، مثلا مستلزمات مدرسية تبدأ من 5 ريال. شوفوا في أشياء كثير حرفيا بشي ان حق ال photocard وكذا، مرة تجنن، وكمان أسعارها مرة رخيصة. مثلا ملابس رياضية، وإذا تبي تلاقون يعني ملابس أسهل وأسرع وكذا، روحوا عند الفئات تلاقون أي شي تبونه يعني. ومثلا هنا بلايز، فهمتوا؟ والله شوف ذا يجنن مرة حلو. وبس والله guys، أتمنى استمتعتوا بالفيديو. إذا تحبون كذا مقاطع اكتبوا لي في ال comment، وبعد علموني وش أكثر outfit حبيتوه، علموني بعد وش رايكم ب new look. حلو.